السلام عليكم، معكم ام نور. حبيباتي، اليوم جيتكم بواحد التدبيره تخص شهر رمضان الفضيل، اعطانا واعطاكم العمر، وهي تدبيره القارص الليمون. بما انه كاثر الوقت اليوم الايامات هذوما في الاسواق، جيتكم التدبيره هذه وهي حفظ الليمون. شريت 2 كيلو ولا 3 تاع ليمون ب10,000 كيلو تاعو. شريته وجبته ربيته، ربحت هذا المرابي. هذا المرابي نديرو به الحلاوات باذن الله رمضان العيد. كيما قلت لكم حباباتي، بديتها رابيت شوية منه، حطيته في الوحدة ذي وقفلت عليه. نسحقه في شهر رمضان ولا في العيد نديرو به الحلاوات. ومن بعد الكعبة اللي ربيتها قسمتها على زوز ورحيتها في رحاية اليد، ودرت بها القارص سائل تاع القارص، حطيته في القريعات هذوما. القريعات هذوما موجودين عند موالين اللي يبيعوا الحلاوات او بالفرنك برك بنياتي، ماشي حاجة غالية. وتجيبوه تعمروهم وتحفظوهم في الفرجيدار وتخليهم شهر رمضان، نقصوا عليكم حاجة من الحوايج. هذه هي التدبيره تاع اليوم، وانتظروني في تدبيرات خاصة بالبرتقال، بحوايج اخرين ياسر في الايام هذوما. ترقبوني اني نسهلكم في المهمات باش في سيدنا رمضان، سواء المراة قاعدة في الدار ولا اللي تخدم، ما تلقاش عندها الشقة في الكوزينة وتلقى كلش قدامها واجد، ونستغلوا فرصة الحاجة كي تعود طايحة في السوق نستغلوها. والسلام عليكم.